السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد، وكيف ما كتشوفوا جولة في مرجان. بغيت نشارك معكم التخفيضات والعروض اللي عامله مرجان بمناسبة عيد الاضحى. وهنا اول حاجة حاطينها مع الدخلة هما هاد المقدات، فيهم الاحجام من الكبيرة للصغيره، كاين مواسطه كبيرة والصغيرة. الثمن ديالهم الصغيرة ب 60 درهم والمواسطه ب 70، والكبيرة ما عقلاش يمكن زايدة عليهم 10 دراهم. المهم ما عقلاش على الثمن وهنا ما باليش في التصوير. وجابوا هاد المويسات هادو الصغارين وهادو الكبارين، كان فيهم بزاف ديال الاحجام، كانوا الماركات يعني كاين اللي غليظة. المهم غادي تشوفوا كلشي في الفيديو. المهم انا هنا حاولت نصور معكم غير داكشي اللي عنده علاقة بالعيد الكبير، ما بغيتش نصور العروض ولا داكشي اللي كيكون دائما في مرجان. صورت هادشي ربما الناس يكونوا محتاجين شي حاجة بحال حنا كنا محتاجين بزاف د الحاجات وشريناهم، وغادي نوريهم معكم في اخر الفيديو. وكاين حتى هاد ال set هذا ديال المواس اللي كيجي بحال هاد الشكل، ثلاثة مع بعضياتهم راه كيطيحوا احسن من كل وحده بوحده، وزايده معاهم حتى ديك المضايه والعلاقة ديال الحولي. هادو اللي كيجيو مع بعضياتهم كيطيحوا احسن بالنسبة للثمن، يعني الثمن ديالهم كيطيحوا ارخص الا شريتي كل حاجة بوحده. هنا كاين حتى الشوايات كيف ما كتشوفوا، اشكال وانواع. كاينين هادو اللي كيجيو معلقين وكاينين الاخرين اللي كيكونوا محطوطين، غادي تشوفوهم معايا. كاين الشكل ديالهم طوال، كاين مربعين، كاين اللي كيجيو مشبكين، كاين اللي كيجي السلوكه ديالهم غير بالطول اللي بغيتي. هنا كاينين حتى هاد القطبان ديال الخشب، هادو مقيلات غير صورتهم معكم صافي. هادو كيكونوا تقريبا دائما، ولكن عاملين فيهم تخفيض اكثر حيت انا سبق لي ديت منهم هادوك المقيلات كان الثمن ديالهم اغلى. هادو هما اللي قلت لكم الشوايات كاينين محطوطين. كاين حتى هاد القطبان ديال الحديد، القطبان العاديين. كاينوا هادو اللي كيجيو شوية بحال مبسطحين، والاخرين العاديين اللي كيجي الحديد ديالهم داير. انا شخصيا كنفضل القطبان ديال الخشب. الثمن ديال هادو الاولين 60 درهم، وهادو اللي حداهم 50 درهم. ومرجان بطبيعة الحال ما نساتناش حنا ننسى، جابت لنا هاد البانيوات على حسب الكرشه، زعما باش نغسلو فيهم الكرشه. كبيرين صراحة، هذاك الكبير راه كبير ماشي صغير، كاين الكبير والصغير والمواصط. الثمن ديالو ب 50 درهم، صراحة ثمن مناسب مقارنة بالحجم ديالهم. وجابوا حتى هاد السطالان جاي بحال السطال ديال التجفيف، ولكن على حسب العيد، باينة على حسب زعما الدواره ولا الكرشه. معها واحد البانيو صغير، يعني سطال وبانيو صغير، ثمن 30 درهم. وجابوا حتى هاد المجامر ديال الحديد، المجامر على حسب العيد. كاين هاد الشكل هذا اللي كيجي بلا رجلين، وكاين بحالو عنده رجلين، وكاين هذا اللي كنوريكم دابا جا داير وصغير ولكن الثمن غالي 300 درهم، ما عرفتش علاش. كاين حتى هاد الشكالات هادو كيجيوني انا، هادوك واقيلا كيجيو خاصين برا اللي عندها شي جرده ولا شي حديقة. ودابا غادي ندوز باش نشارك معكم المشتريات ديالنا من مرجان. كاين شي حاجات خاصين بالعيد، كاين شي حاجات غير للدار عادي وصافي. غادي نبدا اول حاجة بداكشي اللي كبير باش نحيدو من حدايا. شريت هنا هذا la poubelle، هذا على حسب الحمام، عنده هاد اللعيبة هنا كيتفتح من هنا. نحيد هذه حتى نوريها لكم. كيف ما قلت لكم كيتفتح وكيتسد من هنا، عنده هاد اللعيبة هذه. هذا هو كان الثمن ديالو، واقيلا كان فيه التخفيض، هذا الثمن ديالو 50 درهم. وجبت هاد المقيلات هادو الصراحة فنيونين، شوفوا شحال صغيورين، خصوصا هاد الصغيرة هادي حمقاتني، حلوة بزاف. شوفوا بحكم ما بقيتش عاقلة الاثمنه غادي نشوف هنا في كاسابون. بالنسبة لهاد المقيلات الثمن ديالهم 130 درهم، ثلاثة بيهم 130 درهم، حلوين هادو كيدخلوا حتى الفران. اصلا انا خديتهم على حسب الفران، بعض المرات كنحتاج شي حاجة نحشيها في الفران، وممكن نحتاج بعض المرات هيدا ندخل مقيله للفران يكون فيها شي حاجة كتسخن ولا كطيب. عندي هنايا هادو كنت صورتهم معكم في الفيديو بالنسبة للعروض اللي كاينين على حساب العيد. خديت انا هادو، قلت حسب ما ناخذ المواس بوحديتهم وعاد هاد المضايه، فهاد ال set هكذا كيجي احسن. هادو على حساب العيد. شرينا حتى هاد المقده هادي، انا خديت هاد الحجم الصغير لان غير الدار الانسان ما يصلحش شي صراحة هادوك الكبارين. المهم انا بالنسبة لي جاوني ما يصلحش، خديت غير هادي وكتبان صحيحه زعما مزيونه، نطلبوا الله تكون زعما مزيانه ما تهرسناش في هذا العيد. شريت هنا هذا الميزان اللي فتحته انايا. خديت ميزان حيت الميزان ديالي تقريبا هادي واحد الشهر هو مخسر، وبقيت بحال شي وحده عامية صراحة. كنحتاج دائما الميزان، دائما متبعة الوزن ديالي، كنخاف عندك نزيد بزاف ولا المهم نقص، ما غاديش نقص، ولكن كنخاف انني نزيد بزاف في الميزان، فدائما كنراقب كل يومين 3 ايام. فملي تخسر لي بقيت بحال شي وحده عامية ما عارفاش نهائيا، وكنت مخلوعه نوزن ونلقى فيا ما نعرف شحال. زعما الحمد لله، ماشي الحمد لله، زعما باقا في نفس الميزان اللي كان قبل ما. قبل ما يتخسر. كنت خايفة زعما نلقى mise en face. غادي نشوفوا شنو كاين هنا. هادو غير حويجات دراجلي، ما عرفتش صراحة واش نشاركهم معاكم ولا بلاش. الا بلاش ياك، هادو بلاش. نشارك معكم غير هاد الصنداله هادي مزيونه، اللي بغى يمشي ياخذها من مرجان. مع دابا الصيف هاد السنيدلات جابوهم مزيونين للرجال، وقيلا فيهم هادوك يلبسوهم وقيلا حتى النساء، حيت لقيت فيهم حتى الطايات صغارين 38 39 كنظن، ما عرفتش، انا جاوني للرجال كثار. فهاد الصنداله مزيونه وجاتني من هناك بحال اللي كتشرب العرق. المهم هكذا السخره ولا شي حاجة قريبه، وحتى الخروج راه الناس هنا كيخرجوا بهم زعما عادي، ولكن انا راجلي ما كيمشيش بهم زعما، كيخرج بهم هكذا يتسخر شي حاجة قريبه السوق. صافي، هاد الحويجات بلا ما نشارككم معكم، هادو ديالو. وخديت هاد المجمار ديال الفحم، ها هو الشكل ديالو كيفاش عامل. صراحة هادو جابوهم في بيم، كان الثمن ديالهم قل من مرجان. هادو كانوا جابوهم في بيم السيمانة يمكن اللي فاتت، كان الثمن ديالهم 100 و 130 درهم، ولكن انا ما لحقتش ناخذهم ف شريته من مرجان. الشكل ديالو كيف ما كتشوفوه هنا نيشان، بلا ما فتحو ياك، بلا ما فتحو، ها هو الشكل ديالو كيفاش عامل، صغيور ولكن حليلو. ها نتوما كيجي بحال هكذا كيف ما هو. عند بالي غنلقاه مفسوخ، ساعة كيجي كيف ما هو، اصلا ما كيتفسخش. عنده غير واحد الشرجم صغير هنا، ما عرفتش اصلا باش صالح هاد الشرجم، ما عرفتش حتى باش تخوي داك الغبرة ولا داك الشيء اللي كيطيح من هنا، ما عندوش كيفاش. صافي، هادشي هو اللي شرينا من مرجان مع ديك الحويجات اللي ما وريتش معاكم. بالنسبة للميزان كانوا عاملين فيه التخفيض، الميزان كانوا عاملين فيه التخفيض، الثمن ديالو الاصلي كان شي 159 تقريبا 160 درهم، ولكن حنا خديناه غير 120 درهم، 119 درهم ماشي حتى 20، ناقصه درهم. وصافي، هذا ما كان، وهذا هو الفيديو ديالنا كان اليوم. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اذا بقيتوا معايا حتى لاخر الفيديو ما تنساوش اللايك والتعليق والاشتراك في القناة باش توصلوا بكل جديد. نتلاقاو في فيديو اللي ماجي ان شاء الله، وعواشركم مبارك.